الفيديو ده هنتكلم عن الويننج او ازاي نفصل المريض من على جهاز التنفس الصناعي. الويننج هو عبارة عن transition of patient from full or partial ventilator support to spontaneous breathing، بمعنى ان بعد ما كان المريض اعتماد كلي او جزئي على الميكانيكال فنتيليتور اللي هو جهاز التنفس الصناعي في عملية التنفس، لا انا هخلي المريض ان هو يعتمد على نفسه في عملية التنفس. طب في كرايتيريا فور ويننج، ايه هي المعايير او الحاجات اللي انا بصيت عليها؟ نقول خلاص ان المفروض ان انا نفصل المريض من على جهاز التنفس الصناعي. اول حاجه لو انا عملت اي بي جي للمريض يكون البي اتش اكتر من 7.34. اتنين، البي اي سي او 2 يكون اقل من 45 ملم ميركوري. كمان البي اي او 2 يكون اكتر من 80 ملم ميركوري. طيب لو انا بصيت على المونيتور يكون الساتوريشن يكون اكتر من 90، يكون الريسبيراتور ريت اكتر من 5 واقل من 35 سايكل بير مينيت. كمان البلاد بريشر يكون اكتر من 100 ملم ميركوري. كمان الهارت ريت يكون اقل من 120 بيت بير مينيت. طب لو انا بصيت على الفنت يكون الاف اي او 2 يكون اقل من 40%، البيب يكون 5 ل 8 سنتيمتر اتش 2 او، يكون التايدال فوليوم بيكون بيساوي من 5 ل 8 ملي بير كي جي. كمان يكون المريض عنده جود بين مانجمنت، بمعنى ان المريض ما بيشتكيش من اي الم. يكون المريض اليرت كوبريتيف، بمعنى ان المريض يكون صاحي، ويكون الجلاسكوما سكيل بتاعه يكون اكتر من 8. كمان يكون المريض سبونتونوس بريسنج. كمان المريض عنده جود كاف ريفلكس، ان هو بيقدر ان هو يكح ويطرد اي بلغم او اي جسم غريب. ايه هي الميثودز اوف ويننج او الطرق اللي من خلالها بنقدر نفصل المريض من على جهاز التنفس الصناعي؟ اول حاجه عندنا اللي هي التي تيوب. التي تيوب دي بتكون عباره عن وصله على شكل حرف تي، ليها مخرجين قصاد بعض ومخرج بيكون في النص. التي تيوب لها فايدتين. اول حاجه ان هي بتستخدم في جلسات الاستنشاق، عن طريق ان انا بوصل مخرج بيكون متوصل بواسطه الفنت، والمخرج اللي قصاده بيكون متوصل بالاندوتراكيال تيوب. طب والمخرج اللي في النص بيكون متوصل بالقب بتاع الجلسات. طب تاني فايده بنستخدمها لو انا هنفصل المريض من على جهاز التنفس الصناعي، ممكن لما انا بشيل الانبوبه الحنجريه من المريض وبنفصلهم عن الجهاز نلاقي ان المريض تعب تاني ومش قادر ياخد نفسه، فبتضطر انك تركب الانبوبه الحنجريه تاني، والعمليه دي بتسميها ري انتيوبيشن. وده موضوع خطير جدا على المريض لانه بيعرضه لمشاكل زي الكارديك او ريسبيراتوري ارست، ان القلب يقف او التنفس بتاع المريض يقف. وهنا بنلجا الى التي تيوب ونوصله على اكسجين بنسبه 100%. الفكره ان المريض بيعتمد على نفسه في عمليه التنفس، واحنا بنوفر له نسبه اكسجين بتكون عاليه وباستخدام التي تيوب. تاني طريقة ممكن نفصل المريض من عليها اننا نستخدم مود الاس اي ام في، وهنا احنا مش بنستخدم الاس اي ام في لوحده، ولكن بنستخدم معاه البي اس في. لان انا لو استخدمت اس اي ام في لوحده ده بيسبب للمريض ورك اوف بريثنج، وهنا بيسبب للمريض افورت كبير جدا على في عملية التنفس، فبنلجأ لاستخدام البي اس في عشان يقلل الافورت ده. ممكن كمان نستخدم مود السباق. دلوقتي انا قررت ان انا نفصل المريض من على جهاز التنفس الصناعي. ايه هي الخطوات اللي انا المفروض اعملها؟ اول حاجه ان انا بخلي المريض في وضع الجلوس. اتنين، بجهز جهاز التشفيط اللي هو السكشن، وبشفط كويس للمريض من الانبوبه الحنجريه ومن الفم عشان المريض ما يدخلش في اسبيريشن ويشرق. تالت حاجه ان انا بجهز سرنجه 20 وبفضي الكف بتاع الاندوتراكيال تيوب من الهواء. بقول للمريض ان هو ياخد نفسه كويس، وبحاول اشرح للمريض ايه اللي هيحصل. بشد الانبوبه وبخرجها، بعد كده بقول للمريض ان هو يكح ويخرج كل البلغم اللي موجود في الفم. بخبط على ظهر المريض وبعمله تشيست فيزيوثيرابي، وبكون مجهز جلسات الاستنشاق النوبلايزر علشان تعمل برونكو دايليتور. بعد نص ساعه بنسحب اي بي جي للمريض وبشوف النتائج هل طبيعيه ولا مش طبيعيه. الميديكيشن اللي انا بديها للمريض بعد ما فصلته من على جهاز التنفس الصناعي بيكون عباره عن 2 امبول من مغنيسيوم سلفيت على 100 سم محلول ملح، ولكن ده على كله على حسب الدكتور اوردر. وبكده يكون خلصنا حلقتنا. انا مستر محمد محفوظ، اتمنى تعمل سبسكرايب ولايك وشير الفيديو وتنضم لبيت مواقعنا على السوشيال ميديا، واسيب لك بقيه اللينكس في الديسكريبشن. سلام.